السلام عليكم متتبعين جارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. خدمنا الصالون هذا كما كتشوفوا معنا كله بالليطر، ما فيه لا plaquage noyer لا حتى شي حاجة، مخدوم كله بالليطر، متانتي باللون noyer. بالنسبة لداك الصابون التحتاني اللي كاين في الطابله ولا اللي كاين في السدادر مخدوم حتى هو بالليطر كما قلت لكم، وصبوغ pistolet في هذا اللون ديال ال doré اللي جا تبارك الله انيق. بالنسبة للون ديال ال noyer كما قلت لكم في الصابون التحتاني دايز بال doré، كي جا تبارك الله مناسب مواتين بعضياتهم مشكل كبير. كما كتشوفوا التفريشه مع اللي عندنا هذه ما فيها لا فرماجات لا كوانات فرماجات حتى شي حاجة، على حساب الطلب ديال الزبون. كما كنقول لكم ديما راه الفراش تبارك الله كما كتشوفوا في الفيديو راه نقي، planche ديال الفوق راه première، خدمة نقية كما كيبان لكم في الفيديو. ولا بالنسبة ل 45 راه يمال 100% لبعضياتها، يعني خدمة ديال حريفي. وديما كنقول لكم راه كاين فرق كبير بين السيد اللي كيخدم خدمة ديال السوق وبين السيد اللي نجار كيخدم بيدو وكيعطي الخدمة على حقها وطريقها. كما كتشوفوا راه كنخدموا بعود اللي تبارك الله qualité مزيانه، وباينه في ال vernis ديال العود، ها هي تبارك الله كيبان الرمج ديال العود ولا الجمالية ديال العود. بالنسبة للون ديال ال noyer حاولت ما امكن باش نخليه مفتوح باش يبقى الطبيعة، يبقى نوعا ما الجمال ديال الخشب يبقى يبان. كما كتشوفوا الطابله والصندريات جاو مربعين تبارك الله بهذه الطريقة هذه اللي وتاو الصالون جاو انيقين. بالنسبة la finition ديال الخشب راه كتبان واضحة في الفيديو، وديما كنديروا مجهود. وكما كنقول لكم بالنسبة للثمن ديال الخشب راه اللي كيخليه يكون طالع شوية هي ال qualité ديال الخشب. وبالنسبة لل planche ديال الفوق اللي فوق الفراش ديال الداري هو كيكون première نقي. كنتمنى بالله الفيديو دي يعجبكم، وما تنساوش ديروا j'aime وتبارطاجيو الفيديو الى عجبكم. وان شاء الله اللي عنده شي استشاره ولا شي سؤال نخليو النمرة ديالنا في الرابط ديال الفيديو ويسولنا ان شاء الله وراه نجاوبوا الجميع. السلام عليكم متتبعين جارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. خدمنا الصالون هذا كما